لماذا سميت سورة الأنبياء بسورة الاستجابة؟ تفضلوا معنا نسمع الإجابات ونشوف مين رح يربح معنا. الأنبياء مشان اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. محبتنا للنبي صلى الله عليه وسلم، محبتنا للنبي صلى الله عليه وسلم. مو هذا هو الجواب الدقيق، يعتذر منك. الله يقويك. أنا أبداً عايش برات البلد كنت وما بعرف شيء بالدين أبداً، ما بتعلم جديد. والله أنا ما أدري. ما عندك فكرة؟ لا والله. فينا نحن نفسرها من خلال اسمها، يعني طالما كل أنبياء معناته أي شيء بتقري فيه الله بده يستجيب لك الدعاء. ما هو الجواب الدقيق؟ لا. جواب قريب بس ما هو دقيق. بنعيد الجواب مرة ثانية، يعني طالما سورة الأنبياء بدها تكون يعني تقريبا هو القرآن كله كريم وكله صوره جيدة، بس طالما الأنبياء معناته الموضوع انتهى. طالما بدي أقرأ أنا سورة الأنبياء معناته الاستجابة من رب العالمين حتمية 100% يعني. ونعم بالله، بس بدي أعتذر منك معنا جواب دقيق. سورة الاستجابة؟ سورة الأنبياء لماذا سميت بسورة الاستجابة؟ والله ما مارق معي الشيء هذا. مو مارق مع حضرتك السؤال؟ لا، إنه هيك، إنه أنا بعرف سورة الأنبياء لأنه ذكر فيها يعني موجز عن الأنبياء، يعني أكثر من رسول ذكر في السورة هاي. إيه، أنت ما أعطيتني جواب دقيق. ما مرت علي. إيه، هي سورة الأنبياء سميت بسورة الاستجابة ليش؟ يعني عم بقول لك إنه مو مارق معي الشيء هذا. ما حضرتك. ما عندي معلومات بهيك شيء. ما عندك فكرة أبداً؟ سورة الأنبياء بسورة الاستجابة، والله ما بعرف. ما عندك فكرة أبداً؟ لا. سورة الأنبياء سورة الاستجابة، والله ما في احتمالات. هلا احتمالات ما في، أنت فكر، مو مرة قبل معك هالمعلومة، مو قارئة، مو سمعانة. سورة الأنبياء؟ ايه، سورة الأنبياء لماذا سميت بسورة الاستجابة؟ الاستجابة، والله ما عندي علم. ما عندك فكرة؟ ما عندي فكرة. ولا يهمك، سبناك. سؤال ثاني ما في مشكلة. هذا السؤال إذا بجاوبنا عليه بننتقل للي بعده. والله ما عندي علم بهالسؤال. والله ما بعرف. ما عندك فكرة أبدا؟ لا والله ما بعرف. ما عندك فكرة حبيبة قلبي؟ لا والله ما عندي أبدا فكرة. لا والله. ولا يهمك يا عمري، شكرا كثير لك. سورة الاستجابة، سورة الأنبياء، سورة، والله ما عندي فكرة. ما مر على بالك هالمعلومة قبل هلا؟ سورة الاستجابة، لأنه يعني في كثير آيات من القرآن بهالسورة فيها أدعية أو شيء. ما له جواب دقيق، ما عندك فكرة؟ لا والله. سورة شو؟ سورة الأنبياء لماذا سميت بسورة الاستجابة؟ سؤال غيره، سؤال غيره. غير هذا السؤال هو أنا لتجاوبي عليه لحتى أقدر انتقل للي بعده. والله بعرف، ما في خيارات؟ لا صعب، ما في خيارات، أنت ما مارقة معك المعلومة قبل هلا؟ لا والله يعني هلا ما أعرف. شو؟ لماذا سميت سورة الأنبياء بسورة الاستجابة؟ والله ما أعرف. سورة الأنبياء بسورة الاستجابة، إيه؟ والله ما بعرف. والله ما بعرف. ما عندك فكرة؟ لا والله. ولا يهمك، سبناك، يعطيك العافية. بس الدين لله ووطن للجميع. والله ما عندي فكرة. ما عندك فكرة أبدا؟ ولا يهمك، يعطيك العافية. الله يعافيك.